سلام la famille زوينين، كي داير؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير. صباحكم مبروك، كنحبوكم وكنموتوا عليكم، وشكرا شكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم وعلى الكومونتات ديالكم الزوينين اللي كيحفزونا وكيعطيونا طاقة ايجابية باش نبقاو ديما نحطوا لكم فلوغات وروتينات ديالنا اليوميين. الله يحفظكم لينا كاملين، وكنشكر هذوك الكومونتات ديال قسما الكومونتات ديالكم قسما بالله الا كيفرحوني وبزاف وكيعطوني طاقة ايجابية كبيرة باش غادي عاوتاني ندير فيديو نحطو لكم. وكنبغي نشكركم عاوتاني على الدعم ديالكم وعلى اي حاجة كديروها معنا، هانتوما في القلب، واي واحد دار معنا شي حاجة زوينة ما عمرنا ما غادي نساو. والله يحفظكم كاملين، وعاوتاني نتوما غتبقاو معايا ان شاء الله. حتى غادي تاج الدين تا هو باغي يهضر، نقول له تاج الدين شي كلمة. ديروا like وبارطاجوا ها وفعلوا الجرس. كما قال لكم ولدي، هانتوما ولدي تا هو مسكين مدعمني، الله يحفظو ليا يا ربي ويحفظ لكم وليداتكم ووالديكم والعزاز عليكم. وانتم اليوم ان شاء الله غتبقاو معايا ان شاء الله، غتشوفوا نهاري كيفاش غيدوز ما بين الطياب والشقا، راكم عارفين، بقاو معنا. هانتوما خواتاتي كما كتشوفوا انا جيت هنا نصايب الكوكوط ديالي كيف ما ديما راكم عارفين. غادي ان شاء الله واحد البصله نديرها هي الاولى، عاد غادي ندير العطريه ان شاء الله، وغادي ندير كلشي يتقلى. اليوم ان شاء الله غادي ندير البطاطا واللوبيا خضراء. الله الا عينا خواتاتي وحق الله، كل نهار اش غنديرو اش غنديرو، وكل نهار عاوتاني كتجيك افكار جديدة، كل نهار ولكن ما عندنا ما نديرو، الصبر. راكم عارفين الوليدات ماشي عارفوش، كيبغيو يتغداو صافي، ما كيعرفوش هما ما كاينش ولا dépanner ليهم، ضروري كيبغيو يتغداو. وتا حسن تا هو مع الشارع وداك الشيء، راكم عارفين بنادم كيضل في الزنقة ضروري خاصو يبغي يتغدى مزيان، والغدا مهم. انا كيجيني الغدا احسن من العشاء كاع، الغدا كيجيني احسن من العشاء. العشاء تقدري ديري اي حاجة، ولكن الغدا خاص ضروري يكون الغدا، خاص ضروري ديري شي حاجة اللي يشبعوا فيها الدراري وتكون صحية ليهم. ايوا قلنا نديرو مايقه، ما عندنا ما نديرو، نديرو مايقه. راكم عارفين كما قلت لكم الوليدات كيبغيو يتغداو. كما شفتوني هذا البصله شلطتها، غندير شوية البزار وشوية سكينجبير حتى هو، وشوية الخرقوم بلدي، وشوية التحميره حتى هي. انا ما كنديرش الخرقوم الملون، بلاصتو كندير شوية التحميره باش كتعطيني داك اللون اللي بغيت صافي. وندير الزيت باش نقلي هادشي، وربيع وشوية الثومه ضروري. وهادشي اللي كاين اخواتاتي، حنا كنبارطاجيو معكم اي حاجة، كنبارطاجيو معكم روتين ديالنا، بلا زواق بلا نفاق بلا حتى شي حاجة، تشوفوا كلشي على حقه وطريقه معانا. نتمنى المحتوى ديالي يعجبكم وتكونوا كتستافدوا مني، وتا انا نستافد منكم، علاش لا، وبقاو معايا. ها انتم اخواتاتي كما كتشوفوا انا درت الحيمه ديالي، ها هي كتقلى كما كتشوفوا مع العطريه مع البصله والربيع والثومه. عرفتي ما نقولش لكم والله الا طالعه منا واحد الريحة اللي زوينة بزاف بزاف. ايوا دابا ان شاء الله غنمشي نقي الخضرة ديالي، هانتوما معايا. ها انتم اخواتاتي كما كتشوفوا انا جبت اللوبيا خضراء وها هي البطاطا حتى هي، غندير اللوبيا خضراء مع البطاطا. اللوبيا خضراء كتجي زوينة مع اللحم، نبدلو شوية علاش لا، واخا كلشي غالي الحمد لله وصافي، ما تقدريش تبقاي بلاش. كما كنقول لكم ديما المهم انك ما تبقايش بلاش، اي حاجة تقضي بها المهم ما تبقايش بلاش، نهار كاين ونهار ما كاينش، وغاديين مع الوقت وصافي. الحمد لله ونشكرو، اللي عنده صحته يحمد الله. الصحة هي كلشي، الصحة هي اللي كتوكل، الصحة هي اللي كتجيب الفلوس، الصحة هي اللي كتخليك تنوضي وتشقاي وديري بزاف د الحوايج، والنفس حتى هي كتلعب دور، راكم عارفين. ايوا هادشي اللي كاين اخواتاتي، الله يحفظكم وكنحبوكم وكنموتوا عليكم. وشكرا بزاف على الدعم ديالكم وعلى الكومونتات ديالكم الزوينين، ديما كيفرحوني دوك الكومونتات ديالكم، وكنعرف بان كاينين الناس كيتفرجوا فينا ومهتمين الامر ديالنا. الله يحفظكم يا ربي، وبانكم قابلين علينا كنبغي نشكركم بزاف بزاف. ودابا ان شاء الله غادي نقي هاد البطاطا، نقي هاد اللوبيا كاملة وندوز نقي البطاطا وانتم معايا. خواتاتي من بعد ما ساليت اللوبيا انا جيت هنا كنغسل فيها، عمرت عليها الماء ونحكها بحال هكا باش الا كان شي طاب ولا شي حاجة يهبط يتحيد. راكم عارفين الخضرة ضروري تغسل، لا خضرة لا dessert واش خصو يتغسل. هانتوما وغنبدل مازال الماء ونعاودها ضروري. وغنمشي دابا ان شاء الله نبدل بعدا الماء هو الاول باش نمشي نقي الماء ديالها كحل طاب. غنمشي دابا نقي البطاطا ديالي. بقاو معايا ان شاء الله تنقي البطاطا. هانتوما كما كتشوفوا جيت انا نحيد البطاطا حتى هي نقيها. هادشي كله كنديرو. الحيمه ديالي دابا كطيب، كوكوطه كتصفى، نقي البطاطا حتى هي نحيدها نغسلها ونستنى شوية الحيمه طيب. و تقريبا الدار صبحات عليا اليوم مجموعة، غسلت الماعن في الليل ديال العشاء وداكشي، كوزينه صبحات مجموعة. راكم عارفين غير الفراش وداكشي ديال الدراري هو اللي باقي. ودابا غادي نقل البطاطا ان شاء الله وانتم معايا. هانتوما خواتاتي جيت هنايا اول المانط كما كتشوفوا. شكون باقي كيتغطى بالمانط؟ انا. شجدين قال لي انا. والمانط حتى همايا باقي هاد المانط ما صبناهمش. انا كنتغطى غير بالخفيف، الدراري باقيين كيتغطاو بالمانط ثقال. خوك راه باقي البرد، باقي البرد، باقي البرد. هادشي الشارع دابا مشيت ليه هو بارد. باقي البرد شوية بالليل. وتا دابا شي بلاصة اللي كيكون فيها الشمس كتكون سخونة، اما البلاصة اللي باردة. نكمل المايطات حتى يسخن الحال مزيان ان شاء الله. ونضربوا لهم واحد الفاكهة تا معايا ونصوروا لكم ان شاء الله. كنصبن انا بهداك الشامبوان ديال المانط هو اللي كنصبن به انا، هذاك الشامبوان ديال المانط هو اللي كنصبن به، كينفعني الصراحة. كناخذ بوديزه ب 13 درهم كتنفعني لا في الزابي ولا في المانط. ايوا دابا نكملوا الجميع ديال الدار عاد نمشيو نشوفوا لكم. كما كتشوفوا هاهي تقريبا الحيمه ديالنا طابت. غادي نجي دابا نزيد الخضيره ديالي، غادي ندير اللوبيا خضراء زايد ثانية. انا من عشاق اللوبيا الخضراء كتعجبني بزاف. والبطاطا راكم عارفين لما كانتش البطاطا مع الدراري ما كاين والو. خاص بغيت دير شي مريقه فيها شي حاجة بلا بطاطا ضروري البطاطا. ودابا ان شاء الله غادي نسد على كلشي باش يطيب. بعدا غادي نزيد واحد القرعة خضراء، بقاو معايا. هانتوما خواتاتي جيت هنايا غندير واحد القرعة تشهيتها وصافي. هاد القرعة بغيت نديرها، غنزيد واحد شوية الملحة من الفوق وغنزيد شوية البزار. ايوا دعمونا خوتنا وكتبونا من الكومونتات، الله يحفظكم، كنحبوكم وكنموتوا عليكم. وشكرا بزاف الناس الزوينين، كلمات شكر قليله في حقكم. ايوا هادشي اللي كاين. الله يحفظكم الله يحفظكم الله يحفظكم. وانتم معايا ان شاء الله تنشوفوا كوكوط ديالنا وغدانا اليوم ان شاء الله كيفاش غادي يجي. ايوا خوتي الله يحفظكم. هانتوما خواتاتي كما كتشوفوا انا من بعد ما ساليت الدار جمعتها ونقيتها جيت هنايا جففت حاشاكم وصيقت. دابا ان شاء الله كندير صانيكاوا. الصانيكاوا زوين وحق الله، كيجيب واحد السيد حدانا واحد مجابد والله الا روعه ديال صانيكاوا. ما نقولش لكم كيفاش داير. واحد صانيكاوا في الابيض في واحد الريحة زوينة ديال ضوب، عرفتي كتبقى النهار كامل. كيعجبني ناخذ من عنده، هو اللي كناخذ من عنده كاع. ايوا نتوما راكم عارفين مع الدار صغير وداكشي، وعندي الكوزينة في المحضر هو كل نهار نجفف، كل نهار. شحال من حنا كتقول انا كنجفف على نهار ولا يومين، كنقول انا لا، انا كل نهار كنجففها، كتول لي الدار وداكشي، ضروري خاصني نجفف، خصوصا الا قليت داك النهار بوحدو. ايوا ما عندنا ما نديرو، نصبرو وصافي. وانا دابا ان شاء الله انا ساليت. هانتوما شفتوا الروتين ديالي اليوم كيفاش داز. ايوا دابا بقاو معايا نمشي نشوفوا الغدا ديالنا واش وجد ولا مازال. هانتوما خواتاتي كما كتشوفوا، ها هي المايقه ديالنا كيفاش جات على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا. كنتمنى تعجبكم والله يحفظكم، واللي كتوحم تسمح لينا. ونمشيو دابا نحطوا لوليداتي يتغداو بطبيعة الحال، حتى حسن تا هو نحطوا ليه غداة ونديه ليه، وغتبقاو معايا ان شاء الله تندي الحسن الغدا ديالو ونشوفوا حتى هو في الشارع، وانتم معانا. هانتوما خواتاتي كما كتشوفوا، ها هي المايقه ديالنا كي جات على حقها وطريقها. الحمد لله، اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال. الحمد لله الحمد لله الحمد لله على القليل وعلى الكثير. وها هو حسن ضروري تا هو ندير ليه الغدا ديالو باش نديه ليه، تا هو خدام الله يحسن العوان، باش ندي ليه تا هو غداة. وحنا حطينا الوليدات هنا باش نتغداو. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي، بقاو معايا ان شاء الله ندير الحسن تا هو غداة ونشوف نهارو وصباحو كيفاش داز مع تماره وداكشي. الله يحفظكم لينا يا ربي، والله يخليكم لينا، والله يبعد علينا وعليكم شر الخلق يا ربي امين. وانتم معايا ان شاء الله تمشيو عند حسن. ها اخواتاتي حسن جبت ليه الغدا. حسن ها هو الغدا شاد. السلام la famille الزوينين، كي دايرين؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نهار جديد و vlog جديد. كما شفتوا امان جابت لي غدا الشارع، الله يخليها لينا والله يسمح لنا منه ويسمح لنا من الوالدين. ودعمونا الخوت ب les likes وبال partage وب les abonnés، ودعمونا دعمونا الله يسهل عليكم، راكم عزاز و dédicace الناس الزوينين. كنتمنى تكونوا ديما احسن الاحوال، نتوما راكم عزاز وتهلاو فينا كومونتيرات، كنبغيوكم بزاف بزاف. ايوا خواتاتي خوتي، هنا غادي يكون سالا ال vlog ديالنا، وشكرا لكم بزاف. السلام عليكم.